بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. आपने जा की प्रैक्टिस करनी है. أو وزنوهم يخسرون. أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين. الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. अब बल पे सकता है. सकता अब सकता का माना है आवाज रुक जाएगी, सांस ना ले. कि कोई भी हरफ होता है ना, कोई आवाज़ वो पहले सांस होती है, वो सांस आवाज़ बनती है, आवाज़ हरफ बनती है. ठीक है. तो वक़फ़ होता है सांस भी तोड़ दो, आवाज़ भी तोड़ दो. और सकता होता है सांस कंटिन्यू रहे, जारी, और आवाज़ हो. ठीक है. कल्ला बल. अब ये सुनने वाले को नहीं महसूस होता सांस लिया है या कि खुद की फीलिंग है कि आपने सांस लिया है या नहीं. सिर्फ कल्ला बल ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا بل
ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. और तजर्बाकार समझ में जाते हैं बाज़ दफ़ा कि वाकई से सांस लिया है या नहीं। आप दोबारा कर सकता है। كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. كلا إنهم عن ربهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. يشهده المقربون. يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
وإذا رأوهم را مدي بني رأوهم وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون ये आयत दोबारा पढ़ दे فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अब नाक में आपको कहा था إذا السماء انشقت अब देखो समा जितनी देर मद है ना उतनी देर तक आप मीम की वजह से नाक में आवाज ले जा रहे हैं إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا अब मेरा सन खत्म हुआ अब मैं पीछे से पढ़ूंगा इला रब्बिका इधर से भी सही है लेकिन तर्जुमे के एतबार से ज़्यादा बेहतर है إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا
فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون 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 अब ये आयत सजदे की है हमने कितनी बार पढ़ी है दो बार दो बार तो सजदा एक होगा या दो एक पढ़ने का एक सुनने का सुनने का तो आप मैंने पढ़ा भी दो दफ़ा आपने सुना भी दो दफ़ा अब कितने हो गए सजदे सजदा दो ही रहेंगे हाँ क्यों लेकिन एक जगह बैठ के पढ़ें हाँ जी एक जगह पर बैठ 10 दफ़ा पढ़ें तो पढ़ने का एक और 10 दफ़ा सुनने का भी एक तो अब इस बेहतर यही होता है कि जब कुरान पाक की आयत तिलावत करो तो सजदे वाली आयत जैसे ही आए उसी वक्त सजदा कर लो लेकिन बाद में भी कर लें कोई हरज है नहीं हम स्टॉप करते हैं सजदा करते हैं एक पढ़ने का एक सुनने का अच्छा फिर अब हमने सजदा कर लिया है तो अगर हम दोबारा ये आयत पढ़ते हैं तो फिर दोबारा सजदा करना पड़ेगा या नहीं मजलिस उसी जगह हम बैठे
के गए। हाँ लेकिन उठ के गए हैं तो दोबारा आके बैठे हैं। अब शेर जी, बलिल्लज़ीन कफ़रू युकज़्ज़िबून, बलिल्लज़ीन कफ़रू युकज़्ज़िबून, वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन। वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन। लफ्ज़ अल्लाह का कलाम खूब मोटा, वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन। वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन। फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति लहुम अज्रुन गैरु ममनून। इल्लल्लज़ीन आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति लहुम अज्रुन गैरु ममनून। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، والسماء ذات البروج، जीम पर कलकला करें, ذातिल बुरूज, ذات البروج، वल्यौमिल मौऊद। واليوم الموعود، दाल पर फिर कलकला नहीं किया, واليوم الموعود، वशाहिद वमशहूद। وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود. النار ذات الوقود، कलकला नहीं ना, आप आखिर में करते वक़ूद। وقود، إذ هم عليها قعود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود، في قولنا कलकला شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله، أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. कलकला करें ना, حميد. الذي له ملك السماوات والأرض، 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 والله على كل شيء شهيد. والله على كل شيء شهيد. إن
الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد दाल पर कलकला मजीद فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط موتر قلب محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق आपने बात पूरी नहीं की वमा फिर करो और आपने वमा नाक में पढ़े वमा ऐसे
النجم الثاقب النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ अपने लम्मा पर गुना नहीं किया दोबारा पढ़े इन मैं दोबारा पढ़ इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज़ إن كل نفس لما عليها حافظ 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 فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق مما خلق مما خلق خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر فما له من قوة من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل إنه لقول فصل وما هو بالهزل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبح اسم ربك الأعلى अब इसमें इन्होंने वक़फ़ करना है ना, इन्होंने ला आयत में लिखे इसलिए खड़ी ज़बर नहीं लगाई, लेकिन हम वक़फ़ करेंगे ना तो आला खड़ी ज़बर करेंगे, तो वक़फ़ करेंगे तो खड़ी ज़बर पढ़ेंगे आला सब्बिह इस्म रब्बिकल आला سبح اسم ربك الأعلى आगे الذी। الذي अब अगर इस लफ्ज़ को पिछली आयत के साथ मिलाएं, ये जो लफ्ज़ है
तो अब होगा सब्बिहिस्म रब्बिकल अअला अल्लज़ी سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى إنه قلنا كرو. إنه يعلم يعلم الجهر وما يخفى إنه يعلم الجهر وما يخفى إنه يعلم الجهر وما يخفى إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى लाल बस सिटी ना आए سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى ये भी उसी तरह सेम लफ्ज़ है खड़ी ज़बर नहीं है हम वक़फ़ करेंगे तो पढ़ेंगे आगे الذي يصلى النار الكبرى الذي يصلى النار الكبرى अब इकट्ठे पढ़ते हैं ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وذكر اسم ربه فصلى نعم فصلى صاد فصلى صلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا कलकला ना हो बल तुसिरून الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا दोन ऐसे रोक लो ना बात
دنيا دنيا والآخرة خير وأبقى والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى إن هذا لبالصحف الأولى دوبارہ إن هذا لفي الصحف الأولى إن هذا في الأولى دوبارہ پڑھیں إن هذا لفي الصحف الأولى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة وجوه يومئذ خاشعة يومئذ خاشعة يومئذ خاشعة عاملة ناصبة عاملة ناصبة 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 صوت موٹا عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية لسعيها راضية لسعيها في جنة عالية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها جارية عين جارية نون انگلی کون دیکھو عين فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة
वअक काफ पर कलकला ना करो, अक ना करो। वअक्वाब मौदूअह وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة मस ये सीन बन जाती है मौसूफा मौसूफा مصفوفة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة وزرابي में एक बियू मब हाँ वज़राबिय्यु ऐसे रुको وزرابي शाबाश مبثوثة मब आप पर कलकला करें मबसूसा مبثوثة वज़राबिय्यु मबसूसा وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف बस خلقت सही कर लिया आपने माशाअल्लाह फिर أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت أفلا ينظرون إلى إبل. كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف متن पूरी की आपने وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر عليهم بمسيطر عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله هل العذاب عذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذب الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم إن
ثم إن علينا حسابهم